المصور الغفار مصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاق العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العادل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب جليل الكريم الرقيب المجيب الباعث المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعد الشديد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول والآخر والظاهر والباطن الوالي المتعالي بر التواب المنتقم العفو الرأف المالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع المغني الغني المغني المانع النار المانع الضار النافع النور الحادي البادي الباقي الوارث الرشيد والصبور